اللي يعانيوا من التهاب الجيوب الأنفية. مريم محيوس كالعادة بحثت ووجدت الكثير من الحلول. صباح الخير مريم. صباح النور نسيبات وتفي. اليوم حنهضروا على لا سينيزيت اللي هي التهاب الجيوب الأنفية. بون معروف باللي هاد لا مالادي الي تري كومون، تسمى معروفه بزاف، وهي الي تري جينونت على الانسان والي تري فاتيغون باسكو علاه تقعدي تحسي لهنايا دي غراتمون في نيفك اي تو سا شوز كي اي با ان تروك تري سامبل في لو كوتيديان تاع لا بيرسون. هذه لا مالادي هذه تاع لا سينوزيت des fois elle est mal diagnostiquée par les médecins. ما يعرفوش يقولك peut-être que عندك un rhume ولا vous prenez n'importe quel médicament ولا على حسب الزكام اللي عندك و c'est bon. وهي non. ديجا اللي نبداو نعرفوا وشنو هما الكالكو سيمبتوم اللي نقدروا نلقاوهم في دوطخ مالادي او ميم طون نلقاوها في هذه لا سينوزيت. يعني الاعراض اللي نلقاوها نعم فوالا. نبداو بالاول سي كو نلقاو دي ميغرين، نبداو نحسوا راسنا يوجع يتوسا، هذا الصداع الاول الحاجه الاولى. ثاني يكونوا عندنا دي دولور في لي سينوز لهنا داخل الانف في الاجوب هادو يبداو نحسوا باللي كاين جوغ انم اتروس. وثاني نلقاو لا فيفر، نلقاو الحمى، نلقاو تاني لا موفيز الان رائحه الفم الكريهه، ولا نلقاو الانف يكون احمر فيه اني روج. ولا تاني نقدروا نقولوا باللي هاد لا سينوزيت تجي تاني من لا فاتيغ. عندك لا فاتيغ، عندك لي مو دون دي فوا ميم كي يوجعوك سنانك كي توسا، هي عندها علاقه مع لا سينوزيت. aussi كاين une sensation تاع لو فيزاج كي سوا غونفلي، جوغ تحسي باللي في وجهك لهنا كاع راهو منفوخ. وثاني نقدروا نقولوا باللي يكون عندك مونك دودوغاس، ما ترجعيش تشمي مليح ولا تعودي تفقدي حاسه الشم تدريجيا، ميم كي تاكلي حاجه ما تحسيش باللي فيها الطعم ديالها اكزاكتومون. ودرك نسيبه نروحوا لكلكو زاستوس ولا كلكو كونساي ناتوريل باسكو على هاد لا مالادي كيما نقدروا نلقاوها دواء. وميم دي فوا لي ميدسان ما يديروش ما يعطوش يل بريسكري با هذاك لو بون ميديكامون على حساب لا مالادي عندنا. نقدروا اون لا كومبا كلكو اسوس ناتوريل نقدروا نلقاوهم كيما رانا نشوفوا لهنايا في لا فوتو. عندنا باردون لوكاليبتوس سي الزكام اصاب مريم فجاه. ابارامون وي. نبداو بالحاجه الاولى اللي قلناها الكاليتوس. فوالا بون لوكاليبتوس نعرفوا باللي هو سان اليمون اللي ايديال باش ينحي لك لونفلاماسيون اللي كاين هنا في لي سينوس تاع النيف ديالنا. حتى انهم يستعملوه كي يصاب شخص بالزكام يتبخروا به. بيان سور هذه هي لاسوس اللي حنمدها. حنرجعوا ماشي للعصر الحجري، ما حنعاودوا نرجعوا لي زاستوس تاع زمان اللي كانوا يديروهم نو غران-مير في الدار ولا باسكو ما كانش الدواء. الوغ كيفاش نبداو نديروهم؟ نشدوا اون بوانيي تاع الورق تاع لوكاليبتوس، نشدوها on la fait bouillir dans une eau chaude ونخلوها لتماك. اون فوا كما يبدا يخرج هذاك البخار توسا نشدوا روحنا فوق هذاك لا كاسرول هذيك ولا الحاجه اللي درنا فيها يغلي هذاك الاخر مع هذاك اليوكاليبتوس، نحطوا راسنا فوقها اون ميم طون نحطوا اون سيرفيات باش اون ابسورب كاع يديك هذيك نستنشقوا كاع يديك هذاك البخار تاع الكاليتوس باسكو هو اللي يساعدك باش نحي كاع يديك هذاك الانفلاماسيون اللي تكون في نيفك. كاين حاجه واحده اخرى اللي نقدروا نديروها سي الصنوبر، سي لي بان هذوما كيفاش هذايا كيما نشوفوا دوكاتيك في لي فوتو. هذه ميم تقدر تنوض سوفاجمون كاين كلكو سيتي تنوض فيها يزرعوا هذه وكاين بزاف. واش نديرو؟ نشدو لويل اسونسيل تاع هاديه، كاين زيت الصنوبر ليسونسيل، نشدو منها كلكو غوت ونديروهم داخل الماء سخون ثاني شويه ما سخون هكذا، ونحطوا في هذاك لي كلكو غوت. سي لا ميم ابليكاسيون كيما اللي قلنا دركاتيك على لوكاليبتوس، نحطوها فوقها ونديروا الاستنشاق. ثاني كاين حاجه واحده اخرى سميها لي لو سيدر. لو سيدر هذه كيما رانا نشوفوا هاد الشجره هاد اللي يعيطوا لها السرو. الناس اللي ما تعرفهاش السرو كيفاش نديروا هادوما براتيكمون هادوما لي تخوا بلانت اللي هضرت عليهم، الكاليتوس والصنوبر والسرو، هادوما ينحوا لانفلاماسيون اللي كاين في النيف. كيفاش نديروا هاديه؟
نشدو تاني كالكو برانش، نشدو هكذا اوراق يكونوا خضوره، نديروهم تاني في الماء، نخليها تغلي ونزيدو نديرو لا ميم ايتاب. بسما هادوما بوكو بلوس، هاد لي زاستوس سي كي باش ينقصوا عليك هذيك لانفلاماسيون اللي تكون في نيفك. وتاني نخلو ولا نقدروا تاني باسكو فيها تان اون ويل اسونسيال تاع هاديه تاع لو سيدر زيت. فوالا نشدو كالكو غوت تاني نديروهم في الماء، ولا نشدو الورق ديالها يكونوا هكذاك خضوره، ابخي ما نغسلوهم هكذا بيت في بالماء باش نحو كاع الميكروبات اللي فيهم ونديروهم في الاخر. سينو كاين حاجه واحده اخرى اللي هي لا كامومي، زهره البابونج كيما نشوفوا دركاتي، زهره البابونج مليحه للشعر، مليحه للوجه، مليحه ميم للنيف، صالحه لكل الاستعمالات. فوالا انا جام بيان تو سكي ناتوريل باسكو تو سكي كوزميتيك كو سوا في لا بوتي ولا كاين كلكو ميديكامون تكون عندهم ما نفعكش ما يضركش اكيد. Voilà, tout à fait. C'est le mot exact اللي قلت له سايبه. La camomille déjà هي عندها deux propriétés هاد la camomille. فيها un anti-inflammatoire سما ضد الالتهابات، يعني مضاد للالتهاب. وفيها aussi un antiseptique. سي يطهر لك نيفك. واش نديرو تو دابور نبداو نشدو كالكو فوي اوسي بلوتو كالكو وردات هكذاك. هنايا نشروهم جافين عند العشابين الحمد لله سيكو متوفرين هاد الحاجات، نشدوهم اوسي ونديروهم في الماء لو ميم تروك، ولا نشدو كالكو غوت كاين لويل اسونسيال تاني نشدو كالكو غوت منهم ونديروهم داخل الماء ونستنشقوهم. نجوزو درك هذيك الحاجه واحده اخرى اللي هي لو جينجومبر، هي الزنجبيل نشربوها اون تيزان، وتان هاد لي برونش بلوتو هاد لي بتيت راسين تاع الجذور تاع الزنجبيل راهي متوفره، نديروها في المأكولات ديالنا فوالا، موجودتان على شكل غبار، نديروها تاني في لي صوص ميزون ولا، وتاني كاين متوفره على شكل الشاي بلوتو. واش نديرو لهنا ديجا يليق نبداو نعرفوا بلي لو جينجومب هو مليح باسكو علاه يقوي جهاز المناعه تاعنا، مليح لو سيستيم ايمونيتير ديالنا. كيفاش نديروا له هذا؟ نشدوه او بيان بودره ولا نشدوه هكذايا شويه نقشروه بيان سور نقشروه، نشدوه كالكو شويه طراف فوالا صغار، نديرهم في ماء سخون ولا ديناه اوطون كو ساشي بلوتو اوطون كو بودر سيشي هكذاك، نديروها مع الماء ونشربوها. سينو ولا درناها الاخر ولا شديناها قطع صغار ثاني نحطوها في ماء سخون نخلوها تتنفذ واحد 5 مينوت ولا ونشربوها. ديجا هذه مليحه بلا لا انه فيها ديك اللدغه ديك فوالا عندها شويه مروريه، عندها ان غو سبيسيال. الزنجبيل عنده ان غو كي فريمون سبيسيال. وهادو هما نسيبه، ما حبيتش انا ندخل في لي زوتر استوس تري تكنيك اي تو سا. الوغ حفايس خفاف نقص الامور الطبيعيه اللي ما ضركش اكيد ما حاجه تقتلك ولا تسبب لك في النهار، نشدوهم في هذوك في لا بيريود ديالنا. وهذه ثاني اللي نروحوا عند لي ميدسان ونشدوا دي ميدسان سبيسياليست تشخيص دائما فوالا لي ميدسان سبيسياليست في لا ماتيير، ماشي نروحوا عند ان جينيراليست يقول لك عندك زكام ولا دي فوا انا قلت مع الاول الي مال دياغنوستيكي. وبهذا نلحقوا الاختتام تاع الحلقه عندي اليوم. يعطيك الصحه مريم، احنا اكيد ما نشبعوش من الحلول اللي تقدمينها لنا دائما. نتلاقاو يوم الخميس ان شاء الله. ان شاء الله نسيبه. ونحن نتوقف عند احوال الطقس، واكيد قبل ما تخرجوا الان اللي راهم خارجين لبسوا مليح لانه تقلبات الطقس يعني تقدر تمطر بعض حين.